كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. هل الإمامة ضرورة من ضروريات الدين؟ وإذا لم يوجد إمام في الأرض تسيخ الأرض بأهلها؟ أثبت الواقع العملي كذب هذه المقولة، فإننا نعيش أكثر من 1200 عام بدون إمام، ولا نحتاج إلى إمام، وقد نعيش إلى نهاية عمرنا، إلى نهاية الدنيا بدون إمام، ولن يتغير شيء، فقد مات أجداد أجداد أجدادك أيها الشيعي وهم يقولون اللهم عجل لوليك الحجة، ولم يخرج وماتوا على هذا. فيمكن أن نعيش إلى آخر الدنيا بدون إمام ولن يتغير شيء. إلى عقلاء الشيعة.